هلا شباب، شلونكم؟ شخباركم شباب؟ رجعت لكم فيديو جديد وحلقة جديدة. هسه طلعنا من بيت جدي، راح نروح للزيارة. طلعنا بالليل على برد الوقت، لأن تعرفون الصبح حارة، فطلعنا بالليل ونوصل نصور لكم. وصلنا على قرية الزوار. يا أبالي. وجهي ولا طيب يا وجهي. ماشي. على جالت عليه الخيل. هاي راح توصل للجسر. عليه الخيل، وداك وداك الهلك لو بالطف الظلي الهليل لو بالطف الظلي، وداك وداك الرحيلة وجب متر بدغاه. هاي ظلمة ظلمة. ويسمونه عباس، زلزل بالحوم عباس، زلزل بالحوم عباس، عباس زلزل بالحوم عباس، زلزل بالحوم. يا خال عد عينك دولة، حجيت الهدم العرجولة، بالخيمة تصد الهلهولة، بالخيمة تصد الهلهولة. غفيت يا خال عقال، يا خال عقال، يا خال عقال، الجمرة الجمرة تخيم قدامك، وتنام وتشحت قدامك. الجمرة تخيم قدامك، وسلام تشحت قدامك. عباس صورتهم قدوامه، عباس صورتهم قدوامه. عالموت غالي ضد غالي ذبيت، يا مخالع عقال ذبيت، يا مخالع عقال ذبيت، ذبيت يا مخالع عقال ذبيت، يا مخالع عقال ذبيت، يا مخالع عقال ذبيت، يا مخالع عقال ذبيت، يا مخالع عقال عليه الخيل، وداك وداك الهلك لو بالطف الظلي الهليل لو بالطف الظلي، وداك وداك الرحيلة وجب متر بدغاه. هاي ظلمة ظلمة وهي ظلمة المنازل من غير أهلها. راح تتركها. وانت جتين ما تكتف وخلي حسين. براسها. كل واحد تدور عن حبايب الحبايب. مولاتي تقول هاي تصيح والقلب هاي في تصيح. Huh? No. بعد بالعين ضرباي ضرباي تقول زينب اظن ما حد ينعس الضرب. من يجي تعبانين نوقف نروح نمشي. والله كم كيلو مشينا هدول؟ حمود شو تنوع على الكاميرا؟ كاميرا شو؟ ايوه حمود راح يطلع. بدو على راحة نفسية. هذا قبل شوي بلا عوج. هاي الهوسة كلها واحنا بكل صراحة نريد نفوت. هدى. هي مناسبة أربعينية سيد الشهداء الذي ضحى بكل ما يملك. لا الحلقة في الصلاة. هلو شباب، شلونكم؟ شو اخباركم شباب؟ هنا عبرنا قنطرة السلام، راح نروح الموكب اسمه احباب الله، ارتاحينا بيه. شباب ما رحنا الامام الحسين، ما زرنا، لان انا رجلي يعني ورمت بالقوة، قمت امشي يعني قمت اعرج، عبالك واحد رجله مكسورة. وهنا الساعة 1:30 الظهر، حارة، وانا بالقوة امشي. شباب هنا مشينا زرنا الإمام من بعيد ووصلنا للمجسر وأخذنا. و bye bye. like واشتراك وتفعيل جرس التنبيهات حتى يوصلكم كل شي جديد. وصلونا 10,000، bye bye. 10,000، 5,000، bye bye. عليها الخيل وداك وداك الهل شلون بالطف الظلي. عليه.